السلام عليكم. اليوم غادي نديرو واحد ليكزيرسيس اللي غادي نطبقو فيه داكشي اللي شفنا في الفيديو اللي فات. Soit un point matériel M qui se déplace à la vitesse constante V, يعني V constante, sur un diamètre de plateau circulaire horizontal de rayon R. هاد السيركل هادي الغيون ديالها R. Ce plateau tourne autour d'un axe vertical, يعني هاد لاكس هذا اللي هو خارج اللي هو Z. هاد السيركل هادي كدور على هاد لاكس. Tourne autour d'un axe vertical passant par son centre O avec une vitesse angulaire oméga. يعني هاد النقطة هادي هي O، ولا هنايا في هاد الشكل هذا اللي واضح أكثر O هي هادي، و الفيتاس angulaire oméga. À l'instant t égale à 0, le point M se trouve à l'extrémité A. À l'instant t égale à 0, M se trouve dans A. يعني M هي A في l'instant t égale à 0. À l'instant t, le diamètre AB qui a tourné d'un angle oméga t se trouve dans la position A1 B1. ملي غادي يدور هاد A غادي تمشي وغادي توصل حتى لهنا، وهاد B غتعاود تدور وغادي ترجع في B1. Dans le repère fixe, déterminer la vitesse absolue V. كما شفنا في الفيديو اللي فات VA كتساوي الديريفي ديال OM sur dt par rapport à R. repère fixe اللي عندنا هو هاد grand X و grand Y و Z كتبقى ما نحتاجوهاش حيت حنا اصلا كنخدمو غير في هاد لو بلون. دابا بقى لنا نديتيرمينيو OM هي مثلا في لانستون قلنا تي زيرو كتكون هنا، ولكن في لانستون تي تكون في شي بلاصه من هالجري. يعني مثلا نقولو هنايا يعني OM باغ موديل هي ديك الغيون كامل من هنا لهنا موان A1 M، ou là tout simplement R moins VT. علاش؟ حيت هذيك M se déplace à la vitesse V اللي هي constante، يعني V constante و T هو le temps. ولا نقدروا نديرو هي petite r، يعني لا فيتاس غتكون هي الديريفي ديال هادشي، ولكن سويفون I، حيت M سويفون هاد I اللي هو لاكس X وهذا الفيكتور يونيتير I، هي الديريفي سور dt ديال هاد R moins VT I. و I حتى هي راه اون فونكسيون ديال I كبيره و G كبيره اللي هما فيكس، و I راه كتحرك، يعني خصنا نديروها الغولاسيون، نديرو لها الغولاسيون اونتر I و G. بحال اللي شفنا كنديرو لها البروجيكسيون على لاكس ديال غران سي اللي هي كوسينوس اوميغا تي، حيت هاد لونغل هو اوميغا تي سويفون I بلس sinus oméga t suivant J. يعني الفيتاس absolue غادي تكون عندها الترم الاول اللي هو الديريفي ديال هادي avec هادي constante، يعني moins V I اللي هي نشوفو هنايا لي كوردوني suivant X cosinus اوميغا تي. المره الثانيه نخليو هذه كونستانت ونديريفيو هذه الديريفي ديال كوسينوس اوميغا تي هي موان اوميغا سينوس اوميغا تي، حيت تي هي لا فاريابل. وهنايا عاوتاني نفس الشيء نديرو موان في سينوس اوميغا تي
حيت هادو لي كوردوني سويفون جي وهادو لي كوردوني سويفون اي بلس كنخليو هادي كونستانت اللي هي ار موان في تي وكنديريفيو سينوس اللي هي اوميغا كوسينوس اوميغا تي. هادي الفيتاس ابسول. دابا ندوزو لاكسيليراسيون. لاكسيليراسيون ابسولو هي الديريفي ديال لا فيتاس ابسولو بارابور ا لو طون افيك ار دون ار. هما يكون عندهم جوج لي تيرم. في الاول نديرو الديريفي لهادي لي سويفون غران تي والثانيه غادي نديرو الديريفي لي سويفون جي. الا درنا لهادي الديريفي فيرا كونستانت غادي تبقى كوسينوس اوميغا الديريفي ديالها هي موان سينوس يعني غادي تكون هي في اوميغا سينوس اوميغا تي حيت موان تمشي مع الموان. وهنايا غادي نديرو كاينين جوج ديال لي فاريابل هاد في تي وهاد سينوس اوميغا تي. المره الاولى نديريفيو ار موان في تي غادي تجي بلس في فوا اوميغا سينوس اوميغا تي. المره الثانيه نخليو هادي كونستانت وغادي نديريفيو سينوس اوميغا تي اللي هي اوميغا غتمشي مع الاوميغا تولي اوميغا او كاري كوسينوس اوميغا تي. لا ميم شوز بور لي كوردوني سويفون جي موان في هنايا غتكون اوميغا كوسينوس اوميغا تي. عاوتاني هنايا غادي نديرو الديريفي لهادي وغادي تولي موان في اوميغا كوسينوس اوميغا تي. والمره الثانيه غادي نديرو الديريفي لهادي وغادي تولي موان ار موان في تي اوميغا او كاري سينوس اوميغا تي. L'exercice الثاني قالوا لنا on choisit comme repère mobile le système OX, OY tel que OX soit confondu dans leur rotation autour de O avec le diamètre sur lequel se déplace M. Calculer les vitesses relatives d'entraînement ainsi que les accélérations relatives d'entraînement et de Coriolis. نبداو la vitesse relative. Deuxièmement, la vitesse relative par définition il y a la dérivée ديال OM sur dt par rapport à R1 اللي هو هذا اللي كنحسبوه فيكس كنديرو لي ديريفي suivant I suivant J. OM قلنا هي R moins VT fois I. هاد المرة قلنا I غادي نعتبرها كونستانت في الفيتاس غولاتيف يعني غادي نديريفيو هادي بوحدها تولي موان في I اللي هي موان في كوسينوس عندها جوج ديال لي كوردوني سويفون I كوسينوس اوميغا تي I كبيرة الثانية موان في سينوس اوميغا تي جي. لا فيتاس دونترينمون قلنا هي الديريفي ديال او او 1 حيت هنايا ما عندناش او 1 او هي او 1 يعني هي نفسها يعني ما نديرولهاش الديريفي هي 0 بلس اوميغا فيكتوريال او ام اوميغا سويفون كا. علاش كنت قلنا بحال الفيديو اللي فات ملي كتكون لا روتاسيون هاد الفيكتور روتاسيون انستونطاني كيتسمى ملي كنديرو لا روتاسيون كتكون اوتور ديال واحد لاكس وهنايا كاين لاكس اللي هو فيكس هو كا يعني اوميغا تكون سويفون كا فيكتوريال وهنايا عندنا ار موان في تي اللي هي او ام سويفون اي. هادو دي كونستانت نقدروا ما عندهمش علاقه بالفيكتور ملي كيكونوا دي فيكتور هما اللي كنديروا لهم الفيكتوريال والاخرين كنعتبروهم كونستانت ويمكننا نردهم للجهه الاخرى يعني هادي تولي اوميغا ار موان في تي كا فيكتوريال اي.
اللي هي أوميغا R moins VT J. علاش كنا قلنا أن I فيكتوريال J هي K و K و J فيكتوريال K هي I و K فيكتوريال I هي J. Donc la vitesse d'entraînement en fonction ديال I كبيرة و J تكون أوميغا R moins VT. نشوفوا لي كوردوني ديال جي اون فونكسيون ديال اي كبيره و جي كبير. هنايا جي صغيره هي كوسينوس الا كانت هذه اوميغا تي حتى هذه تكون اوميغا تي. كوسينوس اوميغا تي سويفون جي هنا تكون موان سينوس اوميغا تي سويفون جي. علاش؟ حيت منين غادي نشوفو هنايا نديرو لها البروجيكسيون نلقاو ان هنايا ما كاينش لونكل يعني السينوس، وحيت هذا لو سونس اوبوزي ديال اكس يعني موان. وهنايا اوميغا ار موان في تي كوسينوس اوميغا تي سويفون اي. من هنا نقدروا نرجعوا للغولاسيون ديال الفيتاس ابسولو كتساوي الفيتاس ريلاتيف بلس الفيتاس دونطرينمون، ونلقاوها تو سامبلومون بلا ما نديرو الكالكول نيشان ديال في ا نقدروا نحسبوا الفيتاس ريلاتيف الفيتاس دونطرينمون ونديروا لهم المجموع ديالهم وغادي يخرج هي لا فيتاس ابسولو. دابا ندوزو لاكسيليراسيون ريلاتيف و لاكسيليراسيون دونطرينمون. L'accélération relative est dérivée de la vitesse relative sur dt par rapport à R1 اللي هو mobile. VR بقينا هي moins V cosinus oméga t suivant I ou moins V sinus oméga t suivant J. يعني نديرو الديريفي المرة الأولى الكوسينوس اوميغا تي ترجع هي moins V كوسينوس اوميغا تي الديريفي ديالها هي موان سينوس يعني هنا ترجع بلس وهنا اوميغا وهنا سينوس اوميغا تي سويفون اي. هنا عاوتاني تكون موان في فوا الديريفي ديال سينوس الديريفي سينوس هي الكوسينوس يعني اوميغا حيت هي كونستانت و تي هي لي فاريابل كنخرجوها على الكوسينوس وكنديرو كوسينوس اوميغا تي سويفون جي. ندوزو l'accélération d'entraînement par définition هي dérivée au carré sur dt لديك او بريم، ولكن حيت حنا ما عندناش او بريم عندنا او نفسها او بريم حيت لي دو روبير عندهم نفس لوريجين. يعني l'accélération d'entraînement tout simplement غادي تبقى dérivée ديال اوميغا sur dt par rapport à r vectoriel om. هاد لا ديفينيسيون راه شفناها في الفيديو اللي فات، اللي ما شافهاش يرجع. دابا نخليو اللين في الديسكريبسيون بلس اوميغا فيكتوريال او ام. هادي ايكالا زيرو كار اوميغا ايكالا كونستانت. كتبقى هادي اوميغا قلنا هي اوميغا سويفون كا فيكتوريال اوميغا سويفون كا فيكتوريال OM هي R moins V fois T suivant I. يعني هنا تكون أوميغا suivant K فيكتوريال وهنايا أوميغا نخرجو هاد R moins VT على الفيكتوريال كتبقى K فيكتوريال I. وشفنا أن K فيكتوريال I هي J. نفس الحاجة نشوفوها هنايا غادي نديرو أوميغا أو كاري R moins VT وتبقى K فيكتوريال J. K vectoriel J. K vectoriel J هي moins I يعني ترجع هي moins أوميغا أو كاري R moins VT fois I. و I en fonction ديال I كبيرة و J كبيرة تكون هي moins أوميغا أو كاري R moins VT cosinus أوميغا T I
هنايا moins oméga au carré R moins VT sinus oméga T J. بقات l'accélération de Coriolis. ديروا بوز وكتبوا هادشي هذا ومن بعد تبعوا معايا. L'accélération de Coriolis, par définition, il y a 2 fois oméga vectoriel la vitesse relative. يعني 2 fois oméga suivant k vectoriel وكنا شفنا VR كتساوي moins V I يعني هي 2 oméga moins 2 oméga V k vectoriel I اللي هي moins 2 oméga V J اللي هي en fonction ديال I كبيرة و J كبيرة هي moins 2 اوميغا. هنايا غادي تكون حيت قلنا ان جي بحال اللي شفنا هنايا السويفون اكس هي موان سينوس اوميغا تي، غتمشي يعني الموان مع الموان سينوس اوميغا تي، هادشي سويفون اي، وهنايا تبقى موان 2 اوميغا في كوسينوس اوميغا تي. ومن بعد نقدروا نستنتجوا ان لاكسيليراسيون absolue كتساوي l'accélération relative plus l'accélération d'entraînement plus l'accélération de Coriolis. وبهذا الشيء يكون تسالى الفيديو. والفيديو الجاي ان شاء الله غادي نبداو في شابيتر جديده اللي هي الديناميك، اللي غادي نطبقوا فيها لوا فوندامونتال الديناميك، ومن بعد ان شاء الله نشوفوا السينيتيك. السلام عليكم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك، والى ما كنتوش دايرين ابوني ديروها وبارطاجيوها مع اصحابكم. السلام عليكم.